إذا مرحبا بكم في هذا الدرس الثالث. كنا توقفنا في الدرس السابق في عنوان هذا تصنيف القواعد القانونية classification des règles de droit. وقلنا أنه les règles de droit en fait se classent premièrement d'abord selon sa force d'obligation تصنيف حسب قوته الإلزامية. Et c'est pour cela, en fait, la règle de droit, selon sa force d'obligation, se divise en deux catégories. Il y a règles impératives, قواعد أمرة, ou règles subjectives, قواعد مكملة. On va voir le فرق ما بين الاثنين. Différence entre les deux. Toutes les règles de droit sont obligatoires, on est bien d'accord. Sinon, علاش نقولوا القاعدة القانونية عامة ومجردة وملزمة. Mais il y a une différence entre une règle impérative et une règle subjective. Une règle impérative est une règle d'ordre public en général, qui s'impose au sujet de droit. Il ne laisse aucune place aux personnes pour exprimer leur propre volonté. C'est obligatoire. En fait, c'est clair et net. On ne peut y déroger. ولا يمكن تنصل منها أو تطبقش علينا. Dérogation, faut pas avoir une dérogation. Tandis qu'une règle subjective ne s'applique que dans le cas où les personnes n'ont pas exprimé de leur volonté particulière ce qui déroge à la règle. Ok. إذا كان ما عبروش على الإرادة تاعهم في هذه الحالة راح تطبق القاعدة المكملة لأنهم ما كملوش القاعدة هذه بإرادتهم. أوكي. بالعربية جميع قواعد القانون ملزمة، ولكن هناك فرق بين القاعدة الأمرة. فالقاعدة الأمرة هي قاعدة النظام العام في العموم التي تفرض على أشخاص القانون ولا تترك مجال للأشخاص للتعبير عن إرادتهم الخاصة، بينما القاعدة المكملة تطبق فقط في الحالة التي لا يعبر فيها الأشخاص عن إرادتهم. نعطي أمثلة exemple de règles impératives باش تفهموا أكثر. Article 454 du Code civil. Entre particuliers, le prêt est toujours sans rémunération. Toute clause contraire est nulle et non avenue. بمعنى القرض بين الأفراد يكون دائما بدون sans rémunération بدون أجر. ويقع باطلا كل نص يخالف ذلك. Toute clause contraire est nulle et non avenue. Non avenue بمعنى n'a pas plus d'effet ou que s'il n'avait jamais existé وكأنه لم توجد. اوكي هذا واش نقصدو ب non avenue. Exemple de règle supplétive. Donc هذه المادة اللي أمامكم هي article 389 du Code civil. Sauf convention ou usage contraire, l'acheteur acquiert à partir du moment de la conclusion de la vente les fruits et les accroissements de l'objet vendu et on supporte les charges. يستحق المشتري انتفاع وإيراد الشيء المبيع كما يتحمل تكاليفه من يوم انعقاد البيع. هذا ما لم يوجد اتفاق أو عرف يقضيان بخلاف ذلك. sauf convention ou usage contraire. دونك هنا القاعدة المكملة هذه تركت مجال للأفراد ليكملوا هذه القاعدة القانونية بإرادتهم. إذا كان عندهم اتفاق فيما بينهم راح يطبق الاتفاق هذا ويدخل في إطار القاعدة القانونية لأن القاعدة القانونية تقول بذلك تسمح بالاتفاق إذا راهم قاعدين يطبقوا في القاعدة القانونية المكملة. فقط أن القاعدة المكملة تعطي تكملها إرادة الأفراد باختصار. Voilà. Donc on va passer à une autre classification. Droit privé, droit public. تقسم كذلك القواعد القانونية خاصة وعامة. Droit privé, droit public.
On appelle droit privé l'ensemble des règles de droit qui régissent les rapports entre les personnes privées, الأشخاص العاديين, qu'elles soient physiques, particuliers ou morales, entreprises, associations, etc. حتى الدولة لو كانت تتصرف كشخص عادي تدخل في هذا الإطار. بينما le droit public traite les relations entre les personnes privées, الأشخاص العاديين, et les personnes publiques, الأشخاص العمومية, ما بين الأشخاص العاديين والأشخاص العمومية, ou des relations des personnes publiques entre elles, أو ما بين العلاقات كذلك نظام علاقات الأشخاص العمومية فيما بينهم. ننتقل الآن إلى برانش دي دروا بوبليك. أكيد كاين قانون الدولي العام اللي يخرج الإطار القانون الوطني دروا انترناسيونال بوبليك. أما في القانون الوطني لو دروا ناسيونال كاين القانون الدستوري دروا كونستيتيسيونيل، دروا دو فينونس القانون المالي أو المالية، دروا ادمنستراتيف القانون الإداري، دروا دو لا سيكوريتي سوسيال القانون الحماية الاجتماعية، دروا بينال القانون الجنائي أو الجزائي، دروا دو بروسيدور بينال قانون الإجراءات الجزائية. أما فيما يخص برانش دي دروا بريفي يا مقسم إلى قسمين. دروا سيفيل وتفرعت عنه دروا كوميرسيال القانون التجاري، دروا داسيرونس قانون التأمين، دروا دو لا فامي قانون الأسرة، دروا دو لا بروبريتي انتلكتويال اي اندستريال قانون الملكية الفكرية والصناعية. وكاين قسم ثاني اللي هو دروا انترناسيونال بريفي اللي هو القانون الدولي الخاص. كاين بعض القوانين أثير حولها جدلا والنقاش يبقى مستمر، لذلك وضعت في برانش دي دروا ميكست بمعنى فروع القانون المختلط. منها دروا دو بروسيدور سيفيل قانون الإجراءات المدنية خطأ هنايا المدنية، دروا دو ترافاي قانون العمل، دروا ماريتيم القانون البحري، دروا أيغيان القانون الجوي. دونك هذه هي مجموعة القوانين والكلاسمون تاعها كما شاهدتوا. إذا نكتفي بهذا القدر لهذا الدرس. في الدرس الموالي إن شاء الله راح نتعرض إلى مصادر القانون. إذا إلى ذلكم الحين دمتم في رعاية الله وحفظه وإلى اللقاء.